السلام عليكم. ايه الاخبار؟ فيديو جديد المره دي من اسكندريه. طبعا مدينه كلها مميزات، ناكل فيها سمك وننزل البحر ونعمل حاجات كتير، بس احنا النهارده الحقيقه هنا عشان نتكلم عن فئه مهمه جدا في المجتمع. فئه للاسف الناس ما زالت بتبص لها بنظره فيها كتير من السلبيه، بتستعمل معاها مصطلحات وبتتكلم معاها بطريقه يمكن اقل كتير من اللي هي تستحقه. بنتكلم النهارده عن فئه الاشخاص من ذوي الاعاقات الذهنيه. يمكن بالتحديد بنتكلم عن الناس اللي عندهم توحد، وهم كتير جدا في مصر، لكن احنا مش بنشوفهم، يمكن بسبب ان المجتمع مش مجهز ليهم، ويمكن كمان بسبب نظرتنا السلبيه اللي دايما بتخليهم خايفين ان هم يخرجوا ويتواجهوا معانا. مصر فيها جمعيات كتير ومبادرات يمكن في الفتره الاخيره طلعت بهدف ان هي تنمي قدرات هذه الفئه، مبادرات مقتنعه بان الناس دي تقدر تأدي وتقوم بواجبها ودورها في المجتمع فقط لو سمحنا لهم ووفرنا لهم العلم والمال، واهم حاجه الايمان بقدراتهم وامكانياتهم. احنا النهارده باستضافه جمعيه قريه الامل، وبالتحديد طبعا زميلتنا العزيزه الاستاذه ندى ثابت رئيس مجلس اداره الجمعيه. هنتحرك في الجمعيه، هنشوف الانشطه اللي بيعملوها، هنتعرف على ازاي الفكره بتاعت الجمعيه جت، هنتعرف على ايه اللي بيحبوه الاهالي والاشخاص اللي عندهم اعاقه ذهنيه منكم، انكم تقولوه لهم وتتصرفوا معاهم ازاي وتتكلموا معاهم ازاي. فيديو مهم جدا، يا ريت يعجبكم ويا ريت يغير كتير في ثقافتنا تجاه الاشخاص من ذوي التوحد. يلا بينا نشوف الفيديو. مدام ندى، في البدايه شكرا جزيلا انك سمحت لنا بالمقابله. يعني عرفينا كده فكره سريعه عن فكره قريه الامل جت ازاي؟ اوكي، اولا انا سعيده جدا جدا بزيارتك للقريه. انا اعرف دكتور مصطفى من سنين طويله، من ايام ما كنا بنشتغل وكان نفسنا نعمل قانون لذوي الاعاقه وللاطفال مع معالي السفيرة مشيرة خطاب. صحيح. من سنين، وشفت فيك تحديات جامدة جدا وأمل في حاجات كتيرة جدا جدا، فشجعني خلاني أتكلم عن تجربتي وأشتغل في المجال بحب أكتر وأكتر. أنا ابتديت حياتي بوجود طفل خاص في حياتي، كان هو السبب اللي فتح عينيا لقضية الإعاقة. فهو اتولد من غير حواس خالص، اتولد سنة 80. من غير حواس يعني هو ما كانش بيسمع ولا بيشوف؟ كان بيسمع فقط. كان بيسمع فقط بس ما كانش بيشوف. لا كان بيشوف ولا بيقعد ولا بيتحرك ولا بيعيط كمان ولا يعني كان زي حتة اللحمة الصغيرة كده، مجرد ان انا بشيله من مكان احطه في مكان. ماجد اتولد سنة 80، فدي قصة عمرها 40 سنة دلوقتي. لكن في نفس الوقت في ممدوح الأخ الأكبر من ماجد، شفت في ممدوح الطفل بيتربى ازاي، النمو الطبيعي لأي طفل اللي انت ما شفتوش في ماجد. بالظبط. طب انت شفتي ايه في ماجد بقى؟ بعد 3 شهور حسيت ان ماجد مش بينمو النمو الطبيعي. حسيت انه لا بيتحرك ولا شايفني ولا بيحس ولا بيقعد. فابتديت رحلة بحث وراء علاج، لفيت لدكاترة كتير، أشعات وفحوصات وتحاليل ورسم مخه، هو بيسمع ولا لأ، هو بيشوف كشف نظر ولا لأ، أدوية وروشتات. كنت حاسة إن ماجد داخل في حقل تجارب. كل أم عندها طفل عنده نوع من أنواع الإعاقة، خصوصا لما يكون عنده إعاقات كتيرة مع بعض، مش بتبقى عارفة نعمل له إيه، نروح بيه فين، نتحرك بيه إزاي. كبر ماجد بقى عمره 1.5 سنة، سافرت بيه في الخارج ولفيت دول كتير خالص، وبعدين في الآخر سافرت لأختي في أمريكا، هي طبيبة هناك وعرفتني على دكاترة بيدياتريك نيرولوجي، تخصصات دقيقة للأطفال. فرحت وابتدوا بقى يشوفوا ماجد ويعملوا له التحاليل اللازمة. أخدوا عينة من الجلد من فخده واتحطت العينة دي في نيتروجين، وكل سنة كان بيتعمل عليها تحاليل لغاية 10 سنين عشان يعرفوا إذا كان في أي أمراض وراثية سببت الحالة المرضية ديت. واتضحت النتيجة، اتولد إيديوباثيك، اتشد غلط، ما وصلش أكسجين كفاية للمخ، فهي اللي عملت له ضمور في المخ. ابتدوا بعد كده فحوصات على قاع العين، قالوا لي ان العين سليمة بس المخ للأسف ما بيشوفش الصورة. وكانت بالنتيجة دي كلها ان في الآخر قالوا لي ان ماجد معاق. دخلوني بقى في دوامة جديدة خالص. يعني ايه معاق؟ يعني مجنون،
يعني عبيط، يعني مش هينفع يدخل مدارس ويتعلم، يعني ايه. ابتديت بقى يعني لا انا مش أفهم هسلم. واقعد وادرس واشوف مراكز ازاي الاولاد من ذوي الاعاقه الذهنيه او اللي محتاجين سبيشال اديوكيشن، لان هو ده بالنص اللي قالهولي ان هو محتاج تدريبات من نوع خاص. وابتديت اختبر الاماكن ديت عشان اتعلم منهم، وابتديت اجيب كتب عشان اقدر اعلم ماجد. وصدموني ان حبيه اقبليه زي ما هو. طبعا لما عرفت الحقيقه كان لازم اسيب شغلي. كنت انا بشتغل مع جوزي في الخارج في منظمه الاغذيه والزراعه الفاو. كنت سايبه ماجد في الاوضه في الارض، وكانت لعب ممدوح اخوه الكبير لان الفرق بينهم كان 2 سنين وشويه، وقاعده خلاص يعني دموعي كده على خدي. وافتكرت وعد كان ربنا دايما يقولهولي ان عمر ما بدي البني ادم تجربه غير ودايما بديله المنفذ. فقعدت اقول له يا رب فين المنفذ؟ اديني حتى بريق امل تحسسني ان في منفذ وفي حاجه كده اقدر اتحرك بيها مع ماجد. وانا لسه قاعده بناجي ربنا وبصلي، حسيت بماجد ان في رعشه في جسمه، وابتديت احس ان راسه بتتحرك لاول وهله، وحسيت ان عينيه بتدور حوالين اللعب اللي كانت منطورة في الأرض. أنا ما صدقتش، وافتكرت إن عينيا هي اللي مزغللة إن ماجد بيحاول يتحرك في الأوضة. شلت ماجد من الأرض بسرعة بين إيديا وجاي أناوله البيبرونة، لقيت عينيه بتتحرك لأول وهلة تجاه البيبرونة. حسيت ان في اللحظه دي ماجد فتح. انا ما كنتش مصدقه بالرغم من ان الاطباء قالوا لي اقبلي ماجد زي ما هو، لكن كنت حاسه ان دي بدايه معجزه وبدايه بصيص امل ربنا ادهوني، وقال لي انت مش هتفهمي دلوقتي انا اديتك ماجد ليه، لكنك هتفهمي بعدين. وبعد كده ماجد كبر واضطر ادخله مدرسه. طب اوديه فين؟ ابتديت بقى اشوف بعض جمعيات بتشتغل في مجال الاعاقه عشان تفهمني اكتر. رحت لمدرسه سان مارك وبالاشتراك مع مدير المدرسه. قال لي انت زعلانه ليه؟ فقلت له عشان ماجد مش قادر يدخل الكلاس مع بقيه الاطفال وكان نفسي يدخل المدرسه. قال لي ما تتضايقيش، انا هفتح في المدرسه اول فصل لماجد. وفعلا فتح لي اول فصل وجاب لي رهبه يابانيه ربت ماجد وساعدتني في تربيته 16 سنه. قعد ماجد في المدرسه، وبعد كده هوت اتخرج ماجد من المدرسة وكبر. وأثناء الفترة دي نزلت أنا أشتغل تاني وأعيش حياتي. وكانت النتيجة أن المدير بيكلمني بيقول لي هتروحي القاهرة لأن هنقفل مكتب اسكندرية يا هتقدمي استقالتك. وكانت النتيجة أن أنا سبت الشغل. أنت هدفك إيه في الحياة؟ وربنا أصلا ما بيخلقش بني آدم غير ومعاه بيديله الهدف اللي من أجله بيعيش. الله. ساعتها حسيت ان ربنا كان بيجاوب لي على السؤال اللي قعدت 20 سنه اساله، يا رب انت اديتني ماجد ليه؟ طلعت بهدف وبرؤيه لانشاء قريه كبيره العيال تزرع وتعيش فيها وتتعلم ازاي تعتمد على نفسها، والمكان يتشجر ويكبر. وكانت رؤيه بالكامل، وفعلا كتبت الرؤيه ديت وحبيت ان انا اسجلها رسمي وتسجل المكان وسميته أمل من كتر الأمل اللي أنا شفته في تربية ماجد وفي حواسه كلها اللي ما كانتش بتشتغل. ابتدى يتكلم ماجد وهو عمره 11 سنة، بقى حاليا بطل الجمهورية في السباحة وفي ركوب الدراجات. وصل لمستوى الإنتاج وبيشتغل في القرية في التسويق. ابتدوا الولاد يعملوا حاجات بسيطة، سلطة. وبعدين حسيت إنهم لحبهم إنهم يعملوا الحاجة بإيديهم، فرحنا زرعنا بطاطس. كان في ولد عمره 18 سنة نطق أول ما سمع أصحابه بينطق كلمة بطاطس، نطق كلمة بطاطس لأول مرة وروح لأهله في منتهى السعادة. انت لو تسمحي لي اقول طبعا ان كل يعني وده المهم ان احنا بنتكلم فيه، ان احنا مش بنخلي الناس دي تعمل الانشطه لمجرد ان هم يعملوا الانشطه، احنا بنعملها عشان الناس دي تاخد مكانها ودورها في المجتمع زي ما بنقول في كل الفيديوهات. ويمكن انتوا متعاقدين زي ما انا عرفت مع فتح الله ومتعاقدين مع ناس كتير عشان تدوهم المنتجات الزراعيه. المكان هنا فيه مركز اقامه داخليه، يعني
يعني للاشخاص اللي عندهم اعاقه ذهنيه والشباب والاطفال، بياكلوا من المنتجات دي العيش الجميل واللي ريحته تحفه بصراحه يعني. وبنبيع، فاحنا بنعمل وبننتج وبنغلف ونوزع ونبيع وبنمشي الحلقه الطبيعيه اللي في المستقبل محتاجين ان كل الاطفال والاشخاص اللي عندهم اعاقه يبقى ليهم مساهمه ودور ويشتغلوا، وبالتالي ما بنبصهمش بنظره ان هم الرعايه وان هم ما بيعرفوش وان هم ما بيقدروش وان هم اقل مننا وهكذا. بالظبط، يعني انا كان يهمني ان الشخص من ذوي الاعاقه المجتمع يبص له بنظره كلها احترام وفيها نوع من الكرامه، وده اللي انا كنت عايز اثبته لكل الاسره اللي تقول لي الولد ده مش هصرف عليه لانه مش هيجيب لي الشهاده، الولد ده مش نافع مش فالح، اعلمه ليه واحكي لهم تجربتي كنموذج. معانا ماركو مسؤول فني في جمعيه قريه الامل. قول لنا ايه اللي بيضايق اولياء الامور وبيضايق الاشخاص اللي عندهم اعاقه ذهنيه من المجتمع؟ ايه المصطلحات والتصرفات اللي الناس المفروض ما تستخدمهاش وهي بتتعامل مع حد عنده اعاقه ذهنيه؟ خليني اولا ارحب بحضرتك، وحضرتك مشرفنا ومنورنا النهارده في القريه. المصطلحات الدارجه في المجتمع المصري ان احنا يا مجنون يا متخلف، كل المصطلحات دي اللي بتتقال على المعاقين او اخواتنا من ذوي الاعاقه الذهنيه الكلام ده حساس بالنسبه لهم. اكيد بيتضايقوا، اكيد بياخدوا على خاطرهم. طب نقول ايه بقى البديل؟ احنا بناديه باسمه، ما يعني طبيعي هو شخص مختلف، فاحنا نحاول نحتويه، نقدم له المساعده اللي هو محتاجها على قد امكانياته. طب انت من رؤيتك لاولياء الامور هنا والتعامل معاهم، هل هم يعني متعاونين؟ شايفين ازاي الخدمات اللي بتقدموها؟ في اولياء امور بيقدروا الخدمات او المساعدات اللي احنا بنقدمها هنا. احنا كمان عندنا هنا في القريه مش كله شغل او مش كله تنميه مهارات، لا احنا عندنا جانب ترفيهي، احنا بنلعب كوره وعندنا انشطه تلوين ورسم، وكمان عندنا جانب ورش وجزء مهني بنعلم الولاد حرفه بحيث ان هم يقدروا بعد كده يعتمدوا على نفسهم ويطلعوا يشتغلوا في اماكن بره. يعني نبقى فخورين باولادنا طبعا، نبقى جداً. مؤمنين بقدراتهم وامكانياتهم جداً. نبقى بنوديهم جمعيات، بنوديهم مدارس، بنوديهم هيئات، وبنخليهم ان هم يشتغلوا ويقوموا بدورهم بالمجتمع، نحسسهم ان هم ليهم دور وليهم واجب زيهم زي غيرهم بالظبط، وما نهتمش ابدا باي كلام سلبي يتوجه اليهم، لان ده بيتوجه نتيجه لعدم ادراك الناس المحيطين بيهم بان دول اشخاص من الدرجه الاولى عندهم كامل الحقوق، وبالتالي عندهم واجبات كتيره ممكن يأدوها. ميرسي جدا يا حضرتك انك شرفتنا. شرف لي. سليمان، بشتغل في جمعية قرية الأمل فرع برج العرب. حابب في البداية أخدكم في جولة هنتكلم فيها عن الورش، هنتكلم فيها عن الزراعات اللي بنعملها. أول حاجة احنا واقفين قدامها، عندنا أرض مساحتها كويسة قسمناها علشان تبقى متجهزة للموسم الجديد اللي هو الموسم الشتوي. قسمناها 3 أجزاء. أول حاجة هنا المفترض إنه هيتزرع بسلة وجنبه بصل وجنبه توم. على جوانب الأرض برضو احنا ما سكتناش، زرعنا قصب وزرعنا ليمون، توت احمر وتوت ابيض، كمان في النص عندنا مانجا وعندنا كذا نوع فاكهه بحيث ان ده يقدر يكفينا طول السنه. كمان الزرع كله الخشب الزينه لما بيتقطع بنستخدمه في ورشه النجاره. احنا دلوقتي في ورشه النجاره. ورشه النجاره ليها استخدامات كتير. احنا في المنطقه الغير امنه، بما اننا في مجال الاعاقه كان لازم نبقى عاملين جزئين، جزء انتاجي وده اللي فيه المعدات الخطر من صاروخ لقطاعه لمنشار لشنيور، والمنطقه الثانيه الامنه دي اللي بيبقى فيها ولادنا واللي بيبقى فيها الحاجات البسيطه زي الصنفره، زي ان انا معايا فرشه فبدهن. فده اللي بيخلينا ورشه النجاره مقسومه لجزئين. واحنا بنتكلم في الزراعه قلنا ان الغصون بنقطعها وبنستخدمها في ورشه النجاره. الغصون دي بتتقطع حتت صغيره وبنستخدمها بقى في حاجات كتير، زي مثلا ان احنا تبقى قواعد للكوبايات، تتعمل ميداليات. عندنا الحاجات اللي بنستخدمها في بيوتنا كلها، الكرسي اللي بيتقلب يبقى 3 درجات سلم. عندنا كمان الوايت بورد. يتقال انه 100% من الناس اللي بتشتغل في الورشه هنا هم عندهم اعاقات ذهنيه، وفقط المشرفين وظيفتهم التوجيه والارشاد.
من ساعة ما عملنا الإقامة الداخلية هنا في القرية واحنا بتواجهنا مشكلة العيش، لأن مفيش جنبنا أفران وإحنا مكان في الصحراء، فكان لازم يبقى عندنا الاكتفاء الذاتي ده. باتيك ورسول مولتو كيك، الفطير يعني سيليزيونات. ومين معاك كم شخص عنده بيشتغل معاك هنا؟ انا معايا مصطفى محمد البهتيمي. اي حد اسمه مصطفى لازم يبقى جامد جدا بمنتهى التواضع. يعني بيطلعوا كم رغيف في اليوم مثلا؟ يعني انا ممكن اطلع 100 رغيف. بس مفيش حد من الشباب ممكن يرمز معاك. انا عملت السمسم ولا عيش. عملت كل العيش ده؟ كم رغيف دول؟ تعرف قد ايه؟ كتير؟ 5. احنا هنروح نخبز بايدينا دلوقتي. احنا دلوقتي هنا قدام اوضه المشروم. عندنا المشروم ده بنزرعه في فصل الشتاء والخريف، وعندنا طبعا المشروم ده اكله مخصوص للولاد اللي هم البي كيو. يعني ايه بي كيو معلش؟ اللي مولودين بدون الانزيم اللي بيهضم البروتين، فبنعمل لهم اكل زي الجلوتين فري كله من البروتينات. فالمشروم معروف عنه انه بديل عن البروتين، صح، لانهم ما بياكلوش اي لحوم، اي دواجن، اي اسماك، اي البان. مش اي حد بيقدر يشتري المشروم نظرا لسعره، فاحنا هنا عندنا ميزه ان المشروم ده بنقدر نديه للاولاد، لان التغذيه السليمه للاطفال بتحميهم من ان هم يكبروا ويتحولوا لاعاقه ذهنيه. احنا هنا في الصوبه المتغطيه اللي هي مشمع. طبعا الصوبه دي احنا بتدينا درجه حراره في الشتاء اللي هي درجه حراره الصيف. وفي الصيف يا سامح، وفي الصيف بتبقى اعلى من الدرجه الطبيعيه بره. فبنزرع بقى فيها طماطم، الحاجات اللي بتتزرع في الصيف، طماطم، خيار، كانتالوب. لكن في الحاجات الشتويه بقى بتتزرع في الصوبه اللي بره اللي هي ايه، الصوبه اللي مش متغطيه. وبرده كل اللي بيزرع هنا ناس عندهم اعاقات ذهنيه. كلنا بنزرع. احنا كلنا ما فيش حد عندنا بيجي من بره، بنزرع كل حاجتنا بنفسنا. عندنا محاصيل زي البصل والثوم اكتفاء ذاتي طول السنه. احنا هنا في ورشه الزراعه، عندنا صوب هنا وعندنا مكان للزراعه، فبنعلم الاولاد ازاي يبداوا من الثمره لحد ما بيزرع البذره، وبعد كده بياخد البذره بيعملها شتله، وبيروح بالشتله دي جوه الصوبه بيزرعها وبتكبر قدام عينه، بيراعيها، وبعد كده بياخد الثمره منها بياكلها ويطلع من جوه الثمره البذره. عندنا صوب بنزرع فيها ايه، ليف، وعندنا فول، وعندنا بسله وبصل. بذره ايه دي يا نادر؟ فلفل. شتله في الصينيه شكلها ايه؟ ايوه برافو يا نادر، جدع. دي ايه اسمها ايه؟ صينيه فلين زرع، بنزرع فيها شتلات وفي تربه. جدع، جواها التربه بنزرع البذره. ورينا كده تزرع البذره ازاي. برافو يا نادر، برافو. كل عين ايه؟ كل جوره واحده. برافو. كم سنه هنا يا نادر؟ ليك كم سنه؟ انا بقى هنا من يسري مثلا، من اول ما تاسست الجمعيه. نادر من اول ما تاسست الجمعيه. انت شاطر جدا. شهر نوفمبر هتم 43 سنه. كل سنه وانت طيب. وانت طيب. انا متشكر جدا على وقتك، ومتشكر على الجوله الجميله اللي عملتوها لنا النهارده في برج العرب في قريه الامل. وان شاء الله دايما تكبروا وتعملوا كل اللي انتوا عايزينه، ومصانعكم تكبر ومشروعاتكم تكبر. يمكن المعاناه اللي حكيتها مدام ندى مع ابنها ماجد، واللي كانت يمكن سلبيه في الوقت ده، تحولت الى شيء ايجابي جدا، لان هي السبب في ان هي تنشئ جمعيه قريه الامل. وده مثال لامهات كتير كانوا تعبانين مع اولادهم، مش عارفين يودوهم فين. طب نوديهم لدكتور، نتصرف معاهم ازاي؟ بس هذه المعاناة يمكن وراء إنشاء عدد كبير جدا من الجمعيات اللي موجودة في مصر، خصوصا في مجال الإعاقات الذهنية أو غيرها من الإعاقات. هي دي الفكرة اللي كنا عايزين نوريها لكم النهاردة، إنه في أنشطة، في اهتمام، في قدرات ومهارات عند الأشخاص اللي عندهم إعاقة ذهنية. عشان كده زي ما قلنا قبل كده، متخلف ومجنون وأهبل وعبيط مصطلحات لازم نشيلها من قاموسنا. عشان كده لازم نقدر الاهالي اللي عندهم اشخاص عندهم اعاقه ذهنيه وتعبوا واجتهدوا وعملوا مجهود كبير جدا وودوهم جمعيات وسافروا بيهم محافظات عشان يكشفوا عليهم او يعملوا لهم برامج تاهيليه. لازم نرفع لهم القبعه ونشكرهم بدل ما نبص لهم ونسمعهم كلام وحش ونبص لهم بنظره احتكار. يا ريت الفيديو وفكرته يكون عجبكم واستمتعتوا بالجوله اللي عملناها النهارده في جمعيه قريه الامل. بالتاكيد تعليقاتكم، ارائكم، مقترحاتكم واي افكار جديده ممكن نهتم بيها هتساعد في ان احنا نثري القناه، وطبعا تفعيل جرس التنبيهات والاشتراك في القناه هيخليكم تتابعونا في الفيديوهات اللي بنقدمها لكم. متشكر جدا، اشوفكم الفيديو اللي جاي.